السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم اللي نهضروا فيه على واحد الظاهره اللي سميتها التبريد الفائق. التبريد الفائق هو انني كنشد الماء وكنبردو غير بضربه واحده. لا، ما كنديرش السحر، ولكن كندير العلم. الفيزيك كيقول لك بين واحد الظاهره سميتها التبريد الفائق. هاد التبريد الفائق هو ان الماده كتبقى على الحاله السائله ديالها رغم اننا كننزلوا على درجه التصلب، بحيث ان اي اضطراب صغير كفيل انه يحول لنا الحاله الصلبه. غادي نعطيو مثال بسيط. الماء كاملين كنعرفوا انه كيتبخر عند 100 درجه مئويه وكيتصلب عند 0 درجه مئويه، وهذا الشيء كامل في الضغط العادي، يعني الضغط اللي كنعيشوا فيه حنا دابا. الا شدينا الماء ودخلناه للفريغو غادي نهبطوا ليه درجه الحراره ديالو على الزيرو. ملي غادي نجبدوه ما غاديش نخليوه تيتكلاصا، الا جبدناه غادي نلقاوه مازال ماء. هنايا هبط على درجه التصلب ديالو، ولكن ما ولاش كلاص كيف ما كنقول. الا شديت هذاك الماء وضربته، عطيته واحد الشوك ولا حركته ولا درت ليه شي حاجه بحال هكايا، غادي يرجع مصلب. في سنة 1943 كتب واحد الكاتب ايطالي سميتو مالابيرت في واحد الرواية ديالو سميتها كابوت القصة التالية. كانت دول المحور فارضة واحد الحصار على الاتحاد السوفيتي. المهم شنو هو الاتحاد السوفيتي وشنو هما دول المحور؟ دول المحور هما المانيا وايطاليا واليابان، بالاضافة لواحد الدول صغيرة كانوا انضموا لهم، والاتحاد السوفيتي هو روسيا حاليا. هاد الحصار كان في واحد المدينه سميتها لينينغراد اللي هي سانت بيترسبرغ الان. كان تم الحصار عليها لمده 872 يوم. هذا الروائي قال في الكتاب في الروايه ديالو باللي في اليوم الثالث كانت شعلت واحد العافيه في واحد الغابه في لينينغراد. هاد الجنود ديال الاتحاد السوفيتي كانوا وسط الغابه والعافيه دايره بهم من كل جهه. بداو كيغوتوا دوك الجنود ودوك الخيول ديالهم. من بعد غادي يهربوا الخيول ديالهم من وسط العافيه، غادي يغامروا ويخرجوا. من يغامروا وخرجوا مشاو لواحد البركه قريبه وتخشوا فيها. في الليل جا واحد البرد كبير قوي، حيت مع روسيا راكم عارفين البرد كي داير. جا واحد البرد قوي كان كفيل انه يهبط درجه الحراره ديال البركه على الصفر. من هبطت درجه الحراره ديال البركه على الصفر كان تهرج شي زاج تما، وكان قدر انه يجمد لينا هذيك البركه. من بعد جاو شي جنود وشوف الصباح كيدوروا، لقاو ان داك الخيول تمايا ببعض ديالها خارج لهم الريوز ديالهم من البركه والبعض الاخر مخشي. المهم والبركه مجمده كامله. تخلعوا ملي شافوا هادشي. من بعد غادي يجي واحد العالم ديال الفيزياء الفلكيه سميتو هابر ريفيز، واحد العالم كندي ديال الفيزياء الفلكيه، وغادي يجيب لنا هذه الفكره وغادي يشرحها في الكتاب ديالو. واحد الكتاب ديالو غادي يقول باللي ان هذه البركه تجمدات بسبب التبريد الفائق. مهم احنا دابا درنا تجربه، ها هما جوج قراعي، هذه معدنيه وهذه لا. دخلتهم في نفس الوقت الفريغو. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذه راه فيها لا كلاص وهذه باقا معادي، شفتوها؟ هذه باقا كامله وهذه بدات كتكلاصا. من بعد غادي نقول لكم علاش. المهم ها هي دابا التكلاصات تقريبا دخلتها لمده ساعتين. احنا غادي نشوفوا، غادي نمسحوها بعدا. ها هي هانتوما شوفوا، هاي بدات كتكلاصا هانتوما. ها هي بدات كتكلاصا. شوف هاي بدات كتكلاصا. هاي تكلاصات كامل. هاي شفتوا في التجربه هذيك اللي معدنيه واخا دخلناها ساعتين للفريغو ما تكلاصاتش، وبالنسبه لهذيك المعادي اللي دخلتها للفريغو ساعتين تكلاصات. هما دخلتهم في نفس الوقت وملي خرجتهم لقيت وحده كلاص وحده لا. تفسير علاش؟ بالنسبه اللي في المعادي فيه شوائب، وهذوك الشوائب هما اللي كيتبداو تكريستاليزاو، هما الاولين، يعني كيتبداو تبلورو، كيبداو كيوليو صلبين، هما الاولين. عاد كيبدا الماء. بالنسبه للماء المعدني خالص ما فيه حتى شي حاجه،
هذا كيكون البلورات ديالو كيكونوا جزيئات ديالو خالصه غير الماء H2O، هما اللي ما كيتبروروا على مده، وهذيك الشوك اللي عطيتو هو اللي خلى انهم يتكريستاليزاو ولا يتقادوا في ليسباس على شكل اللي كيخليهم يوليو صلبين. المهم كيف ما شفتوا راني ما كندير لا سحر لا والو، هذا راه العلم يمكن لك تجرب في داركم. المهم النصيحه باش تخدم لكم ولا تستق لكم تجربه، خذوا ماء معدني وخليوه في الفريغو لمده ساعتين تقريبا على حسب درجه الحراره ديال الفريغو اللي دايرين. يمكن غتجرب المره الاولى، المره الثانيه عاد تعرف الوقت فين الوقت المناسب باش ما تكلاصاش لك في الفريغو. المهم ملي تخرجها دير الشوك، غير حاول انك ما تحركهاش بالزربه وما فهمتي باش ما تكلاصاش لك انك باقي ما ضربتيش. المهم هاد الظاهره كتطرى لجميع المواد ماشي غير الماء بوحدو، جميع المواد عندها التبريد الفائق اللي كيخليها واخا تهبط على درجه التصلب ما كتصلبش الا لا عطيتيها الشوك ولا شي حاجه. المهم الحلقه ديال اليوم سالات، نتمنى تكون عجباتكم. خليت لكم الراحه. الى عجبك الفيديو ما تنساش تابونوا وتبارطاجي مع اصحابك وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد. المهم نتلاقاو في حلقه اخرى مع شي ظاهره اخرى. تهلاو.